السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم حبيباتي في قناة كنال مريا بيوتي. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. حلقة اليوم إن شاء الله غادي نقدم معكم شوربة كتجي خفيفة على المعدة، صراحة كتصلح في هذا الفصل هذا اللي هو فصل الشتاء. هاد الشوربة هذه كتقوي المناعة وكتقوت، وشوربة سهلة، ما كتاخدش الوقت. خليكم معايا وتابعوا معايا الحلقة من الأول حتى الأخير باش تشوفوا المراحل والطريقة ديال التحضير. أول حاجة غادي نحتاجو إلى لتر من الماء، غادي نوضعوه فوق النار وغادي نضيف له 5 ديال الحبات ديال الثوم. كذلك غادي نضيف 7 حبات من الحلبة، 7 ديال الحبات من الحلبة. أنا حاولت نقرب الكاميرا للطنجرة عليها ما بانش، ولكن راه انا ضفت 7 ديال الحبات من الحلبة. وكذلك غادي نضيف ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. كنفضل البنات زيت الزيتون باش الشوربه تكون كامله مكموله صحيه، احسن من زيت المائده. هذا اذا كان متوفر عندكم زيت الزيتون، اما اذا ما كانش متوفر يمكن لكم تستبدلوه بزيت المائده. المهم غادي نضيف هنايا ملعقتين كبيرتين من زيت الزيتون. وكذلك غادي نضيف ملعقه صغيره مملوءه من الكركم او الخرقوم، ملعقه صغيره من الكركم. وكذلك غادي نضيف ملعقه من الزنجبيل او السكنجبير. غادي نخلي الطنجره ديالي تغلي، ومن بعد غادي نكمل الباقي. والان كيف ما كتشوفوا معايا بعد ما غلى معايا هذاك الماء والمكونات، غادي نضيف الشعير ديال البلبوله. عندي هنايا تقريبا استخدمت كاس ديال العنبه ديال الشعير البلبوله. غسلته مزيان وخليته يستقطر، وعاد غادي نضيفه. كنعرفوا ان الشعير ديال البلبوله ملي كيفزك كيتكاثر، يعني الكميه ديالو كتضاعف، فلهذا ما تعملوش كميه كبيره، غير الكاس كافي، وكيبقى على حسب الكميه ديال الماء والطنجره واش كبيره ولا صغيره. لان هاد الشوربه هادي يمكن لهم يشربوها 5 ديال الناس، 5 ديال الناس. ولا كانت الاسره كبيره يمكن لكم تضاعفوا المقادير. غادي نخلي الكل يزيد يغلي حتى تماسك مع بعضياتها، ونرجع معكم. غير واحد الملاحظه البنات، بالنسبه لهاد الشوربه الا قصحت معكم يمكن لكم تضيفوا لها الماء باش تخفوها شويه، لان كيبقى كل واحد والاختيار ديالو. انا ما كتعجبنيش الشوربه تكون قاصحه بزاف او لا تكون خفيفه بزاف، خاصني تكون بين. المهم خليكم معايا باش تشوفوا النتيجه اللي حصلت عليها. وكذلك ما ننساش انني ضفت الملحه، يعني الملحه كيبقى على حسب الاختيار ديال كل واحد. ضيفوا الكميه اللي نتوما كتبغيوها تكون الدرجه ديال الملوحه ديالها. المهم ما تكثروش من الملح بزاف، لان الملح راه ماشي صحيه. المهم البنات هاد الشوربه هذه الصراحه غزاله بزاف، خاصه الناس اللي فيهم الحساسيه واللي كتاثر عليهم البروده. المهم مزيانه بزاف الانسان الا مرض بالرواح اولا بالسعله اولا بالحساسيه، الصراحه كتسخن الصدر، لان المكونات اللي فيها كلها صحيه، كلها مفيده للجسم. كيف ما كتشوفوا معايا البنات الشوربه ديالي راهي عقدت ووجدت. غادي نضيف لها الان، عندي هنايا السحتر مطحون. انا حاولت نطحنه عفوا، لان وليداتي ما كيبغيوش يشوفوا السحتر يكون كبير، حتى ديك العويدات ما كيبقاوش فيه. المهم عندي هنايا السحتر والزعتره بجوج بهم، عملت شويه من الجهه شويه طحنتهم وضفتهم عليها في الغليه الاخريه. ومن بعد عندي واحد 5 دقائق غير يتقلب هذاك، تقلب الشوربه مع السحتر وغنطفي عليه.
والان كيف ما كتشوفوا معايا البنات، الشوربه ديالي راه هي وجدات. شوربه عاقده، ما هي خفيفه، ما هي قاصحه او ثقيله. صراحه لذيذه بزاف في المذاق. آه، المكونات اللي هي بسيطه جدا، ولكن المفعول ديالها روعه. انا الصراحه العام اللي فات كنت داومت غير هي، كنت مرضت ماشي بكورونا ولكن بالسعله. كان جاتني واحد السعله اللي هي حاده انا والزوج ديالي، وداومنا غير عليها والحمد لله والشكر لله بها، باش ربي جاب الشفاء. لان انتم كتعرفوا فيها المكون ديال الثوم والزعتر والسكنجبير والخرقوم. هاد المكونات كلها راه هي صحيه، كتقوي المناعه وكتسخن الصدر. المهم كنصحكم تجربوها، وان شاء الله غادي تشكروني على هاد الشوربه هذه. كنتمنى يعجبكم الفيديو وينال رضاكم، واذا عجبكم ما تنسوش تعملوا لي لايك واشتراك وتفعيل الجرس باش يوصلكم الجديد ديالي اول باول. واذا عجبكم الفيديو كذلك ما تنسوش تبارطاجيوه مع الصحاب ديالكم ومع الحباب ديالكم باش الفائده تعم الجميع. ودمتم في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. معكم ماريا من قناه ماريا بيوتي.